حيوان، تكلم يلا. يا ولد يا ولد، احنا جبناء لو انتم جبناء؟ اذا انت زلمة وانتم رجال، تقدم علينا، تقدم بسيارة مثل ما جاي يتقدمون عليك الانغماسيه يا جبان. انا ما عندي مثلك استشهاديين، لان الاستشهادي حرام، محرم الرسول صلى الله عليه واله وسلم، والامام علي، الامام علي هو اللي خليه يحكي. ظلوا انتم بالامام علي وبالامام الحسين، بريء منكم. الامام الحسين والامام بريء منكم، خلاص بريء منكم. يا ولد، احنا ما ندري لهم هذول الانغماسيه استشهاديه في سبيل الله، هم اللي طلبوا انه وياك حجي حيدر الهصاري، احترم نفسك يا جبان، ولك احنا اهل الناصريه نشرفك يا قواد. هاي مالك؟ انصاري، انت انصاري يا ولد؟ انصاري انصاري. اي هصار، وقص شاربك. اذا انت سبع تعال قص شاربي، تعال يا ولد يا ولد. هذول راحوا ايش؟ في سبيل الله راحوا. شاربك مزين هنا على الساتر بارضك وعرضك يا قواد، شوف عرضك وين راح يا دولة اخذت السعودية تركيت جبان. الافغان. القادم ادهى وامر باذن الله، القادم ادهى وامر، واحنا لا ما ندير بال هؤلاء اللي راحوا، نحتسبهم عند الله شهداء باذن الله. شهداء شهداء، بس تعال مرة ثانية خلينا نكثر لك الشهداء مالتك يا معود. خير ان شاء الله. نحن هذول استشهاديه حجي، استشهاديه، فباذن الله القادم ادهى وامر، وشوف شوف شو راح يصير بك باذن الله. وانت جبان، انت خاتل ورا ساتر يا ولد، خاتل. ولك انا مو جبان، انا ماخذ قاعك وقاعد بها، انا من الناصريه، الناصريه وقاعد بالانبار بحديثه، هاي قاعك وعرضك يا معود، تعال فيها يلا جبان، ولك احنا اخوة زينب. اقول لك تعرفني؟ تعرفني انا منين؟ تعرفني؟ لا، منين؟ شرفني. منين؟ شرفنا بالله وياك، شرفنا انت منين؟ انا والله. انت من الناصريه؟ شنو؟